حبيبنا أنت يا الله، إلهنا أنت يا الله، روحنا أنت يا الله، بداية دعائنا نعلنها أنا نحبك يا حبيب التائبين، يا أنيس المذنبين، يا طبيب المذنبين، يا من أنين المذنبين، أحب إليك من تسبيح المسبحين، يا من تفرح لتوبتنا مع أنها لا تنقصك لا تزيدك، وتغضب لمعاصينا مع أنها لا تنقصك، أنت الأول بلا ابتداء، أنت الآخر بلا انتهاء، يا ستير يا حنان يا منان يا إلهنا، نحمدك كل حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، نحمدك أن هديتنا للإسلام وضل عنه غيرنا، نحمدك أن أدخلتنا بيتك وضل عنه غيرنا، نحمدك أن بلغتنا رمضان ولم يبلغه غيرنا، سبحانك في علاك، سبحانك في علاك، ما قدرناك حق قدرك، نعصي فتمهلنا، نطيع فتشكرنا، نعصيك الليل والنهار، آناء الليل والنهار، فترانا ولا تؤذينا، يا من أنت أرحم بنا من أمهاتنا، جئنا نشكو إليك حالنا، قست قلوبنا، جمدت عيوننا، قست قلوبنا، جمدت عيوننا، ما عصيناك عصيان المعاندين، بل عصيناك عصيان المساكين، إن لم تغفر لنا الليلة وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا رب، ما جاءك هذا المسجد كله وما جاءك هذا الجمع كله الليلة إلا لأنه يرجو رحمتك ويخشى عذابك، إن وقفنا أمام كريم لم يردنا أفأنت تردنا يا رب؟ يا رب، سبحان من تذوب الجبال لتجليه عليها، وتذوب القلوب شوقا له وشوقاه إليك، وشوقاه إليك، ما طابت الحياة إلا بذكرك، ما هنأت الدنيا إلا بأنسك وعزتك وجلالك، من فته فاته الخير كله، من غضبت عليه عذب العذاب كله، أتراك تعرض عنا يوم نلقاك، إن أعرضت عنا فبذنبنا وخجلتنا وفضيحتنا، إن عرضنا عليك وبدت صحائفنا سودا بين يديك، ماذا نقول حين تختم على الأفواه وتكلم كالجنود، ماذا نقول حين تقول قوموا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه، حبيبنا إلهنا، يا من نعمت وجوهنا أتراك تشويها بالنيران، يا من نعمت وجوهنا أتراك تسحبها في النيران، إن سحبتها فبذنبها أو نجيتها فبرحمتك، ظننا الليل أنك لن تردنا وعزتك لن تردنا، أنت حبيبنا
كيف تردنا وأنت الكريم؟ ما أحنك علينا حين تنادينا يا عبادي، ما أرحمك بنا حين تنادينا يا عبادي، ما أحنك علينا حين تقول لا تقنطوا من رحمة الله، ما قنطنا من رحمتك يا من رحمتك وسعت كل شيء، نحن شيء فالتسعنا رحمتك يا الله، يا من سميت نفسك الرحمن لترحمنا، يا من سميت نفسك الستير لتستر علينا، يا رب يا رب يا رب هذه الليلة يا رب أتيناك طارقين بابك، هذه آخر ليلة أعتقنا منها من النيران، يا رب لا تفرقنا الليلة إلا وقد رضيت عنا، يا رب يا رب يا أولا بلا ابتداء ويا آخرا بلا انتهاء، يا حسن التجاوز يا حسن التجاوز، يا من يغفر الذنب ويستر العيب ويجيب المضطر ويجبر المنكسر، نحن منكسرون فاجبرنا، عطاشا فاسقنا، ضالون فاهدنا، مساكين من قال أن لنا حولا وقوة، وعزتك والله لا حول لنا إلا بك، ولا قوة إلا بك، ولا قوة إلا بك، ولا قوة إلا بك، خلعنا قوتنا وحولنا وبرئنا إليك يا رب، نحن أذلاء إليك، فإنك وعدت من أذل نفسه إليك أن تعزه، نحن أذلاء إليك، فقراء إليك، مساكين إليك، نتضرع إليك الليلة ألا تفرقنا إلا وقد حرمتنا على النار وكتبتنا في الجنان، يا رب إن رسولك أخبرنا أنك تحب الملحين عليك بالدعاء، فها نحن نقلب وجوهنا وأيدينا ونصف أقدامنا بين يديك في جمع لا ينبغي لسواك، ما أعدلك ما أحنك، لا تردنا خائبين، لا تطردنا محرومين، يا رب بكت عيوننا للدرهم والدينار وما بكت عيوننا خوف النار، فأبك عيوننا قبل أن يأتي يوم لا ينفع فيه البكاء، سلم قلوبنا يوم يأتي يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون، يا رب لا ترد هذا الجمع بذنوبنا واغفر لنا ببكائهم، يا الله يا الله يا الله، يا من اسمك يملأ قلوبنا، سبحانك سبحان من تطمئن القلوب بذكرك، فكيف برؤياك فكيف برؤياك، حبيبنا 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 إلهنا، نتمنى لو خرجت أرواحنا ونحن نناجيك ونحن بين يديك، ما أحلاها من كرامة حين نقف بين يديك وتقول لنا غدا لما خرجت روحك، نقول رضاك يا رب رضاك، حبيبنا إلهنا مولانا يا رب العالمين. يا رب
تلجمت الألسنة أمامك وارتبطت القلوب بحبك، فأطلق ألسنتنا بالثناء عليك يا الله يا حنان يا من تقدست أسماؤه وعلى سلطانه، يا من تقدست أسماؤه وعلى سلطانه. ارحمنا هذه الليلة، ارحمنا هذه الليلة يا رب. جئناك ببضاعة هي نفوسنا، فأوف لنا الكيل وتصدق علينا بالجنان، صدق علينا بالجنان. أتيناك منكسرين عن ذنوبنا نادمين، منها تائبين، فقبل توبتنا واغفر زلتنا وأعنا أن نتوب يا رب. إننا نستطيع أن نطيعك إلا بإذنك، فأذن لنا أن نطيعك يا رب، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك في هذه الليلة أن تحرم وجوهنا على النار، أن تحرم وجوه آبائنا وأمهاتنا على النار. اللهم تاقت قلوبنا أن تلقاك، وتاقت عيوننا أن تراك، وتاقت آذاننا لسماع رضاك. ارض عنا آن يا رب العالمين. يا رب إنا اشتقنا لرسول الله، فبل ظمأنا منه برؤيا قبل الممات في المنام، وبل ظمأنا بأن نعانقه في دار السلام، وأن نشرب من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم إننا نحبك من قلوبنا، وما عصيناك استخفافا بك ولا جهلا بنعمائك يا رب العالمين. اللهم اهدنا سبلنا، يسر أمورنا، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا من أعطيتنا الإسلام قبل أن نسألك، لا تحرمنا الجنة وقد سألناك يا رب العالمين. اللهم اشرح صدورنا لنور الإيمان بك وجميل التوكل عليك، واسبغ علينا رضوانك، واحلل علينا رضوانك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنان والنجاة من النيران يا رب. مضى رمضان ولا ندري من قبلت فنهنيه، أم رددت فنعزيه، ويا رب ببركة هذا الجمع اقبلنا جميعا، وهب المسيئين منا للمحسنين، واملأ المساجد بعد رمضان كما ملأتها قبل رمضان. وحسرة عليك يا رمضان، ووحشتنا بعد رمضان. اللهم إنا نسألك أن تشرح صدورنا، وأن تعلمنا، وأن ترفعنا، وأن تسترنا. اللهم لا تدع لنا همًا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ذنبا إلا غفرته، ولا مسيئا إلا جعلته محسنا، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا غنيا إلا قنعته. يا من تبت على آدم تب علينا، يا من نجيت يونس من بطن الحوت نجنا من كل غم، يا من نجيت موسى من فرعون نجنا من كل عدو. شفع فينا رسولك، حبب فينا رسولك،
اسقنا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب، كما جمعتنا في هذا المكان المبارك اجمعنا في عرفات حاجين ملبين، وبعد الوفاة في الفردوس الأعلى سابقين منيبين، سابقين منيبين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن تواطأ مع اليهود ومن نسق مع اليهود، اللهم خذهم أخذا وبيلا، اللهم خذهم أخذا وبيلا، زلزل أركانهم، دمر بنيانهم، اجعل دائرة السوء تدور عليهم، اللهم انصر المجاهدين في كل وقت وحين. اللهم إن بعضنا قد حبست الأعذار عن الجهاد، فاكتب لنا أجور المجاهدين، نعوذ بك من ميتة الفراش، نعوذ بك من ميتة الفراش. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما. خاتمة دعائنا نسألك يا ربنا أن تجعل وجوهنا ناظرة إليك ناظرة، وأن تلين قلوبنا بذكرك ولا تلنها بالنيران، وأن تطمئن قلوبنا بحبك ولا تطمئنها بالدنيا يا رب العالمين. هذا الجهد عليك التكلان، وهذا الدعاء عليك الإجابة، حبيبنا إلهنا رجاءنا مولانا، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا حبيبنا يا رب العالمين. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.